يا هلا فيكم، بعطيكم طريقة ممتازة للخبز العربي. مستحيل ما ينفخ معاكم، مستحيل. راح أعطيكم كمية قليلة وطريقة جدا مضبوطة، بس انتوا اتبعوا الفيديو وسووا نفس اللي بالفيديو. يلا نشوف المكونات. نجيب وعاء ونحط فيه 1.5 كوب من الماء، طبعا الموية فاترة من حنفية المطبخ. ونضيف ملعقة صغيرة من السكر، وبعدها أضيف ملعقة طعام من الخميرة الفورية، ما يعادل 10 جرام. نحركهم شوي تقريبا نصف دقيقة حتى تذوب الخميرة ويذوب السكر. وبعدها أغطيهم بإحكام وخليهم يرتاحوا لمدة لا تقل عن 10 دقائق، لأن الخميرة مستحيل تتفاعل بأقل من 10 دقائق، من 10 دقائق إلى ربع ساعة. أقل من كذا مستحيل إنها تتفاعل، بتبقى زي ما هي. وبعد ما ارتاحت الخميرة لمدة 10 دقائق نشيل النايلون الغذائي. ولاحظوا كيف الخميرة تفاعلها جدا جدا بسيط، يعني فقاعات بسيطة جدا. هذا وأنا خليتها 10 دقائق، فما بالكم لو خليتوها أقل من 10 دقائق راح تعتبروها خربانة وترموها. لكن لا، خلوها من 10 دقائق إلى ربع ساعة، مش أقل من كذا. المهم، بعد ما تفاعلت الخميرة أضفت 3 أكواب من دقيق البر، أو اللي يسمى الدقيق الأسمر أو دقيق الحبة الكاملة. ونضيف نصف ملعقة صغيرة من الملح. على فكرة أنا استخدمت طحين بر من الطاحونة، يعني طازج مطحون، النوع الفاتح. راح أكتب لكم اسمه في صندوق الوصف، وانتم ممكن تستخدموا أي نوع تحبوا. الحين راح نعجنها، وضروري تكون العجينة تلصق شوي في الإيد. راح أعجنها دقيقتين وأشوف. مجرد ما اختفى الطحين الحين راح أضغط على العجينة وأشوف. لو تلصق شوي بإيدي تكون ممتازة. شوفوا ما تلصق بإيدي، شوفوا متماسكة يعني. راح أضيف لها 2 أو 3 ملاعق من الماء وأعجنها بهذه القطرات لمدة دقيقتين فقط، حتى أتأكد بس إنها صارت طرية. وبعد مرور دقيقتين الحين راح أغطيها وأخليها ترتاح 10 دقائق عشان يتربى فيها الجلوتين فتكون أسهل بالعجن. بعد ما ارتاحت العجينة الحين راح نعجنها لمدة 10 دقائق، مش أقل من 10 دقائق، عشان يتربى الجلوتين فتنتفخ لما نحمرها وتكون هشة. هذا شيء أساسي، يعني عجينة الخبز ما فيها مسح أبدا، أقل من 10 دقائق ما ينفع. ولاحظوا كيف إن العجينة تعتبر عجينة مزعجة، يعني رغم إني ريحتها بس ما زالت مزعجة. وهذا من أهم العناصر اللي تنجح فيه خبز البر. لازم تكون العجينة طرية وتلصق شوي في الإيد، لأن دقيق البر أو دقيق القمح الكامل يعتبر ثقيل، غير الدقيق الأبيض. الدقيق الأبيض خفيف، بس دقيق البر ثقيل، فلازم إن احنا نرطبه عشان يكون الخبز خفيف. بعد ما عجنت العجينة الحين أرشها بشوية طحين. انتبهوا تدهنوها بالزيت، الزيت يمنع تشكيل الجلوتين. بس رشوها رشة خفيفة بالطحين وغطوها بإحكام. وطبعا لأن الجو صيف فرح أخليها ترتاح فقط 20 دقيقة، ما نطول عليها عشان ما تحمض. وأكيد لو الجو شتاء راح نخليها تقريبا نصف ساعة أو حتى أكثر حتى يضاعف حجمها. بعد مرور 20 دقيقة نجيب صينية ونرشها بالطحين، طحين البر طبعا. وهذه العجينة بعد 20 دقيقة لاحظوا كيف نفشت، ولاحظوا كيف الفقاعات العظيمة اللي تكونت. وطبعا شربت كل الطحين اللي حطيناه في السطح. الحين راح نشيل النايلون ونطلع منها الهواء. ولاحظوا ان العجينة تلصق في الإيد، ما زالت تلصق في الإيد.
شوفوا بعد ما طلعت من الهواء شوفوا كيف ايدي مليانة عجين. راح احط بايدي شوية طحين بر وارش رشة خفيفة فوق العجين عشان اعرف اني اقسمها، لانها يعني تعتبر طرية ومزعجة عند التقطيع. نحاول انها تكون الكرات متساوية، واللي يحب يعرف وزن الكرة الواحدة 108 جرام. حطيتهم في الصينية المرشوشة بالطحين. شوفوا أنا سويت 6 كرات من العجين للثلاث الأكواب الطحين، يعني لكل كوب طحين حبتين من الخبز أو رغيفين من الخبز. طيب الحين بعد ما كورناهم نغطيهم ونشتغل فيهم على طول. بأول واحدة كورتها، طبعا الجو حار فما يحتاج نحن نريحهم، بس لو كان الجو بارد نخليهم يرتاحوا 5 دقائق أو 10 دقائق وبعدين نشتغل فيهم. رشيت طاولة العمل بشوية طحين بر أو طبعا الدقيق الأسمر. حطيت كرة العجين وأضغط عليها برفق، لازم تضغطوا عليها برفق وبهدوء وبخفة، ما تضغطوا بقوة نهائيا تروحوا علينا الجلوتين اللي جلسنا نعجنها لمدة 10 دقائق ويروح حتى فقاعات الهواء. لازم تمدوها برفق، وكل ما مديناها شوي نقلبها عشان تصير دائرة. شوفوا أمدها شوي وأقلبها، أمدها شوي وأقلبها عشان تكون متساوية من جميع الجهات وتصير عندي دائرية. طبعا ما راح نخليها كبيرة، لا هي 17 سنتي عرضها وتكون كافية عليها، نفس اللي ينباع في المخابز. أهم نقطة في فرد العجين إن احنا ما نبالغ بالفرد، نخليها فيها سمك، يعني ما تكون نحيفة، لا تكون متوسطة تقريبا نص سنتي أو حتى سنتي، ونمدها برفق. شوف كيف أضغط عليها برفق، أخاف عليها إنها يعني تروح منها النفشة. وشوفوا 17 سنتي العرض، أنا قستها في المتر بس ممكن تقيسوها بالنظر أو حتى بالمسطرة. نشيلها ونحطها في صينية مرشوشة بالطحين أو مغطية بالفوطة المطبخ، أفضل فوطة المطبخ عشان ما تتعبى طحين. وطبعا ما نخليها مكشوفة، على طول نغطيها ونروح نفرد الحبة الثانية. شوفوا أخذ ثاني حبة اشتغلتها وأغطي بقية العجين عشان ما ينشف. ونفس الشيء رشيت رشة خفيفة من طحين البر أو طحين الأسمر، وحطيت كرة العجين الثانية. راح أسوي معاكم حبتين. نضغط بخفة وبرفق للعجينة. انتبهوا إنكم تطلعوا الفقاعات أو الهواء اللي فيها، اضغطوا عليها ومدوا عليها بهدوء. لاحظوا إني ما أضغط أبدا بقوة، كلها برفق. الحين راح أفردها بالشوبك أو بالمرق، نفس الشيء برفق. شوفوا أمدها شوي وأقلبها وأمدها شوي وأقلبها عشان تصير معايا كروية. وأبدا ما نبالغ بفردها، هي تكون نوعا ما يعني ثقيلة، ما تكون خفيفة، تكون نوعا ما متوسطة. شوفوا راح أقيس العرض 17 سنتي، خلاص ما راح أزود على كده. أحطها بهالشكل جنب أختها ونغطيها ونكمل العجين بنفس الطريقة. طبعا أنا فردت كل كمية العجين، ال6 حبات فردتهم كلهم، ونغطيهم ونخليهم يرتاحوا لمدة 20 دقيقة. طبعا لأن الجو صيف، لو الجو برد راح نخليهم تقريبا نص ساعة، وهذا العجين نخليه يرتاح. بعد مرور 20 دقيقة نجيب صاج ونخليه على النار متوسطة حتى يسخن تماما، ولازم نرشه بالماء. لما نشوف الماء صار زي البلورات يعني صارت الصاج جاهزة إن احنا نحط العجين. ناخذ أول واحدة اشتغلناها، ناخذها برفق وبهدوء ونحطها فوق الصاج بالمنتصف تحت النار مباشرة، وأحسب لها تقريبا 7 ثواني، وبعدها أقلبها على الجهة الثانية. طيب مجرد ما تتشمع من تحت راح نقلبها تتشمع من الجهة الثانية. شوفوا كيف لما نشمعها وتنشف من الجهتين
راح تمنع الغاز أو تمنع الدخان إنه يخرج منها فتنتفخ. ولازم نقلبها بهدوء عشان ما تتمزع أو تتقطع. أنا أقلبها بإيدي، ما قلبتها بسباتولا ولا شيء. شوفوا الحين راح أسيب لها 10 ثواني وأقلبها، وبعد ما قلبتها أخليها بالمنتصف وأصبر شوي لحد ما تبدأ تنتفخ بدون تحريك. وإذا بدأت تنتفخ ممكن نخليها حتى تنتفخ انتفاخ كامل أو نحركها بهدوء، ولازم تكون في المنتصف نفس الشيء عشان بس تتوزع الحرارة فتنفخها من كل الجهات. شوفوا كيف مجرد ما انتفخت تماما الحين راح أحمرها من الجهتين وخلاص تكون جاهزة. يعني مدة تحضيرها من أولها لآخرها دقيقة واحدة، تخيلوا، وتكون جاهزة. جدا سريع الخبز. وشوفوا كيف الحين لما قلبتها لا حمرت ولا شيء، رغم اني محطاتها بالمنتصف والنار متوسطة. يعني انتبهوا انكم تخلوا النار هادية لانها ما راح تنتفخ لو النار هادية وراح تيبس. خلوا النار متوسطة وخلوها بالمنتصف، وحاولوا قدر الامكان ما تقلبوها بشكل كبير، لان لما تقلبوها بشكل كبير ممكن تتمزع ويطلع منها الهواء وما تنتفخ. المهم بعد ما شلنا الخبز حطيته في طبق وغطيت عليه ومسحت الصاج وحطيت الحبة الثانية، خليتها لمدة 7 ثواني أو 6 ثواني بس تتشمع من تحت على نار متوسطة. لازم يكون التقليب في البداية شوفوا بهدوء عشان لما أقلبها ما تنجرح معي، إذا انجرحت طلع منها الهواء وما نفشت. وبعد ما نشفت من الجهة الأولى وقلبتها على الجهة الثانية حسبت لها تقريبا 10 ثواني، وبعدها قلبتها. الحين أخليها بالمنتصف حتى تنفش أو تنتفخ بشكل كامل. ممكن ما تحركوها نهائيا أو ممكن تحركوها نفس الفيديو حركات بسيطة بنفس المكان بس عشان يتوزع الهواء. وانتبهوا تضغطوا عليها بقوة، الضغط لازم يكون خفيف جدا يعني ما تزعجوها. شوفوا الحين انتفخت تماما، بس أعطيها تحميرة خفيفة عشان تكون شكلها أحلى وطعمها ألذ. واللي يحب يعرف كم تقليبة لكل خبزة، كل خبزة لها 4 تقليبات تقريبا. المرتين الأولى تشميع للخبز وبعدها انتفاخ وتحمير. صرت معنا الخبز جاهز. طبعا نكمل بقية الخبز بنفس الطريقة، وهذه كل كمية الخبز. ما طولت في المطبخ أبدا، خلصتهم بسرعة. طبعا الخبز ساخن جدا. الحين راح أغطيه وأخليه 12 دقيقة عشان يبقى رطب، وبعد 12 دقيقة نشيل الغطا ونخليه يعني يدفى أو ينشف شوي. إذا تحبوا تفرزنوها فرزنوها هي ساخنة مش وهي باردة. وشوفوا كيف من جوا مفرغة، وشوفوا كيف هشة. ممكن تحشوها بالجبن أو بأي حشوة تحبوها. راح أفتح معاكم تقريبا معظم الخبزات وكلهم ما شاء الله انتفخوا، ولا واحدة يعني ما انتفخت، كلهم انتفخوا. حتى أني فتحت لكم كلهم عشان بس تتأكدوا. أتمنى تجربوا هذه الوصفة، راح تعتمدوها، بس إنكم تسووا نفس التعليمات. وأشوفكم على خير ومع السلامة.